نتحدث الآن عن موضوع آخر. ميدو، ماذا حدث لشباب قسنطينة في مباراة أمس أمام نهضة بركان، نصف نهائي كأس الكونفدرالية؟ كل الجزائر كانت خلف السنافير، الجزائر كانت كلها سنافير، ولكن السنافير لم يكونوا على أرضية الميدان. السلام عليكم مشاهدين الكرام ومرحبا بكم. اليوم عدنا إليكم برد قوي بعد مباراة نارية بين شباب القسنطينة الجزائري ونهضة بركان المغربي. والنتيجة؟ بركان أنهى المهمة برباعية تاريخية، لكن بعض الإعلاميين الجزائريين لم يعجبهم الأمر. فيديو جديد ستشاهدون فيه رد فعل إحدى القنوات الجزائرية بعد الهزيمة التي تلقاها شباب قسنطينة أمام نهضة بركان. والمثير في الأمر أن الإعلاميين لم يحاولوا تبرير الخسارة، بل اعترفوا بقوة الفريق المغربي، وقالوا إن شباب قسنطينة لم يقدم المستوى الذي كان منتظرا منه. نتحدث الآن عن موضوع آخر. ميدو، ماذا حدث لشباب قسنطينة في مباراة أمس أمام نهضة بركان، نصف نهائي كأس الكونفدرالية؟ كل الجزائر كانت خلف السنافير، الجزائر كانت كلها سنافير، ولكن السنافير لم يكونوا على أرضية الميدان. والله صراحة أنا كنت شفت حتى 3-0 ومن بعد بدلت، ما قدرتش. 4-0 نتيجة. بعدها ما مشاو موقع كانت باينة. شوف، اولا نصف نهائي كاس افريقيا، الفريق كان حضر مليح، وضع في افضل الظروف، سيدي موسى et tout، مشاو للمغرب normal، préparaw ال match تاعهم normal. L'entame du match، انا بالنسبة لي السياسي يلعب 14 ثانية في هذه المباراه. 14 ثانية الاولى وبعدين 14 ثانية قبل الهدف، لانه بعد الهدف c'est bon، تحس même mentalement ما قدروش. شوف، مباراة الشيخ هنا يعرف خير من هذه الامور، مباراة تدخل تركز et tout، بصح le moment اللي تخرج من الماتش مستحيل تعاود تولي للماتش، parce que ماشي قفله تعبز تخرج تعبز تعاود تدخل، non. خرجوا من المباراة مباشرة بعد تلقي الهدف. كاين فترة راحه، كاين حاجة اسمها الشوط الثاني، كاين حاجة اسمها شوط المدربين. 2-0 première mi-temps، septième minute frappe هبط عليه ال poteau. شوف، c'était un match en un sens. ميدو، علاش كي قلت لي ماشي راح تضغط على الزر تخرج من المباراه، تضغط على الزر تدخل، هذه OK، لكن خلاص انهيت الشوط الاول 2-0 كانت النتيجه، كانت عندك فترة راحة ربع ساعة، كنت قادر تعمل تغييرات، كنت قادر تعاود تحفز اللاعبين. كم من فريق كان خاسر في الشوط الأول وعاد في الشوط الثاني، في الشوط الثاني تواصلت نفس الأخطاء وربما بدرجة أكبر. Sûrement ماضوي يهضر مع اللاعبين و motiva هم، mais ça se passe هنا هادو juste pour l'application. مسؤولية. نفس الاخطاء تكررت. انت تلقى هدف في دقيقة 14 ثانيه، تعاود تدخل deuxième mi-temps، juste 5 minutes après ال début تاع deuxième mi-temps. خلينا نسمع راي الشيخ. Bon، t'es cuit. الشيخ، ماذا حدث في مباراة امس ولماذا لم يستطع ماضوي ان يعدل الاوتار بين الشوطين؟ شوف، كي تلحق النصف نهائي تاع كاس افريقيا هنا، لازم الناحية المعنوية تكون واجد من كل التركيز يكون 100%. هذوما لازم يكون. وثاني كاينه حاجة محمد، ما تخفالكش بلي هاد نهضة بركان عندهم تجربه كبيرة في هذا في النصف النهائي، يعني يعرفوا يسيروا المقابله، يعرفوا ينحوا ذاك الضغط عليهم. هذا امر مهم ومهم في النصف النهائي. فيما يخص المقابله، اصعب سيناريو لاي فريق ولا اي مدرب هو كي يدخلوا ويسجلوا عليك، خاصة في الدقائق الاولى. يعني هنا راح يرتبك اللاعب ديالك. يعني نظن بلي الشباب قسنطينه ما دخلوش مليح في المقابله، ومن بعد ما قدروش يخرجوا من هذيك الفترة الفراغ هذيك من الناحية الذهنيه. في الشوط الثاني حاولوا يولوا، لكن تحس بلي نهضة بركان عندهم تجربه كبيرة في هذه المرحله، وين عرفوا يسيروا المقابله، طلعوا ال rythme وقت ما حبوا، هبطوا ال rythme وقت ما حبوا، سجلوا les moments وين كانت القوة ديالهم، الاوقات تاع القوة ديالهم سجلوا فيها الاهداف. شباب قسنطينه وين كانوا سيطروا ضيعوا بعض الفرص، بصح les moments forts تاعهم ثاني شباب قسنطينه ما قدروش ي profitiw. خاصة علاش؟ لان من الناحية الذهنية ديالهم كانوا خلاص، شغل les deux buts تاع la première mi-temps، شغل خلاص ما قدروش يخرجوا من هذاك النفق. كانوا على الاقل يحافظوا على نتيجة 2-0. يا محمد، هذا المدرب دوك يعطي تعليمات، يعني دوك اللاعب هو اللي يطبقها تما. دوك انا نقول لك بلي هنا رد بالك راهم يجوزوا بهذا ال côté، بالك هنايا راهو le nombre de joueurs ديالهم او يجيك في دارك. بصح انت اذا كان خرجتي من المقابلة او صعيب عليا باش نرجعك، ما نعطيك تعليمات الا كان تكون ما تكونش مركز معايا. انا نقدر نهضر معاك دوك، راني نتكلم معاك، تسمع فيا، بصح ماكش مركز معايا. هكذا اللاعب على ارضية الميدان نقدر نقوم بتغييرات. الشيخ، في اهم مباراة ترى مرة لا يمكن تجرعها بسهولة بالنسبة لانصار شباب قسنطينه. قسنطينه، وايضا كل انصار الاندية الجزائرية التي وقفت مع شباب قسنطينه امس، وحتى الانصار الذين تنقلوا الى مدينة بركان لمسانده الفريق عن قرب. يعني شباب قسنطينه خيب الظن. تصريحات ماضوي استمعت اليها في نهاية المباراة، اعطانا بعض التبريرات، ولكن انا شخصيا لم تقنعني. وراح نتكلم لك على تصريحات خير الدين الماضوي، لانه لخص بين قوسين واش حدث. قال لك كانت عن طريق اخطاء فردية. لما تكون اخطاء فردية في هذا المستوى نظن impardonnable، يعني صراحة المستوى العالي ما تقدرش دير هذه الاخطاء، لان امس لعبت مع فريق نهضة بركان نمدوا له حقه، في اخر 6 نسخ لعب 4 نهائيات، فاز بلقبين وفاز بالسوبر الافريقي. نظن هذا الفريق اكتسب الخبرة، وفي نفس الوقت اول نصف نهائي في تاريخ النادي الرياضي القسنطيني. ممكن راح نمد زاوية اخرى في التحليل لما نتكلموا على، نظن بلي la motivation كانت اكثر من واش لازم امس، يعني حتى اللاعبين تصرى ممكن في كره القدم وين تكون surmotivé au point وين 14 secondes يعني تتلقى هدف تخرج عن اللقاء. هذا واش كان يقول ممكن ميدو، لان الاخطاء اللي كانت امس، تخيل انا شفت les statistiques، ما عدا لقطتين تاع بالحسيني، zéro tir cadré لنادي الرياضي القسنطيني طيلة اللقاء، و14 قطفه من نهضة بركان. نظن امس، وقال هذه الكلمة ايضا في الندوة الصحفيه، بين قوسين كلمة شوية عندها يعني كما نقولوا قيمة كبيرة لما تسمعها من عند المدرب المنافس، لما قال خير الدين الماضوي امس الفوارق كانت كبيرة. نظن امس الفوارق كانت كبيرة الى درجه ان لما طرحوا له سؤال هل ممكن تعود في لقاء العوده، قال لك نعرف فريقي ونعرف امكانياتي، لهذا نقول انها صعب رغم انها تبقى كره قدم. امين، هل كنت تتوقع هذه النتيجة وهل يمكن العودة في العودة؟ شوف، ولا واحد كان يتوقع هذه النتيجه. الجميل في الامر، بما اننا تحدثنا على العنف في الملاعب، شفت انا بارح واحد الامور اللي ما شاء الله عجبوني في التوقيت اللي كانوا يلعبوا شباب قسنطينه، تزامن التوقيت مع صلاة المغرب ولا صلاة، مانيش شافي مليح، جست انا على العشاء. صلاة العشاء، مقاهي بزاف في الطريق نحو المسجد، لقيت، شوف، ونعرفهم، ناس كامل نعرفهم، انصار اتحاد العاصمه، انصار مولوديه الجزائر، انصار شباب بلوزداد، انصار شبيبة القبائل، انصار كل الفرق تتفرج ومتحسره جدا على خسارة نادي شباب قسنطينه. هذو هما المظاهر اللي لازم نبنوا عليهم. رانا ابناء شعب واحد، ماذا بينا كي تلعب قسنطينه نشجعوا قسنطينه، تلعب الاتحاد نشجعوا الاتحاد. فريق نهضة بركان لم يفز بالحظ، بل بتفوق واضح في الأداء والانضباط والخبرة. والاعتراف بقوة الخصم يعد خطوة مهمة نحو التطور، سواء من طرف الإعلام أو من داخل الفريق الجزائري نفسه. لكن ما رأيكم أنتم؟ هل تعتقدون أن شباب قسنطينة كان بإمكانه تقديم أداء أفضل؟ وهل ترون أن نهضة بركان بات من أقوى الأندية في القارة الإفريقية؟ شاركونا آراءكم في التعليقات، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. شكرا على المتابعة، ونراكم قريبا.